سلام ولدي، ما عرفتينيش، انا صاحب باباك. هو مشغول شوية وصاني نجيبك من المدرسة لداركم. ولكن انا عمري شفتك مع بابا. لا غير انا ساكن في الخارج، داكشي علاش ما كتشوفنيش مع باباك، ولكن ديما على اتصال. ايوا شنو سميت بابا اللي هو صاحبك؟ علاش واش هو باباك ما عارفش سميتو؟ يلا تعطلنا وتلاميذ كاملين مشاو لديوركم. انت غير كذاب، ما كتعرفش بابا. الله يهدي يا ولدي، انا ماشي كذاب، انا صاحب باباك وهو اللي مصيفطني، وانت امانه عندي خصني نوصلك لباباك. ولكن بابا موصيني ما نمشي مع حتى واحد غريب. انا ماشي شي واحد غريب، انا كنتعتبر من العائلة حيت صاحب باباك روح بروح. لا انا ما عمري شفتك وانت ماشي من عائلة. هذا غير مشهد تمثيلي، ولكن يقدر يوقع لبنتك ولا ولدك. وصيو ولادكم ما يطولوش الهدرة مع البراني، والله يحفظ وليدات جميع المسلمين. ايوا دير like و abonner وتعليق زوين، وشارك المقطع مع الاصدقاء والاحباب، وتسناونا في فيديو الجاي. يلا تهلاو.